L E انا free تويستر. انا اليوم جيت قدامك كتاب مفتوح، عم تسأل ليش عم صرخ صوتي مبحوح. لك 7 شهور يوم بيوم عم نرجع لورا، ما عم نعرف شو اللي بده يصير وشو اللي جرى. لا وفوق كل هالشي كله عم يحكي بالسياسة، لكن اللعبة صارت مكشوفة مثل عين الشمس. لك افهم حس شوف، مو ممنوع اللمس، احسن مالك قاعد ببيتك عم تهمس همس. اسمعني فهمني، بتعرف اني ما عم غني لأعرض فني، عم غني لاني مقهور، والقصة صار لها شهور ونحنا والله متنا متنا، هالحالة دمرتنا، ما عاد فينا نسكت نسكت، سوريا محتاجتنا. لأنه الواحد بهالدنيا ما بيملك غير الكرامة، بكرامتنا رح بتضل، لك سوريا ما بتنزل. أنا شب فقير شايف أحلامي عم بتطير، شعاري بهالدنيا أكون أو لا أكون، لأنه أرضي هي أرضك أرضك، وهمي هو همك همك. اسمعني منيح ولا تخاف حتى توصل لحلمك. بلشت من غنية شب سوري ولسه في كتير، رح ضلني احكي وغني حتى يصحى هالضمير. رح كمل عمري وانا ماشي على هالدرب، ما في قوة بكل الدنيا بتوقفني غير الرب. ما بفكر انزل على الشارع وخرب، تفكيرك هذا غلط. لك احكي يلي بقلبك، لا تخاف غير من ربك. في ناس كتير كتير خافت تسمع غنيتي، تتحمل مسؤوليتي. لك يلعن ابو هالعيشة اذا بصوتي ما بقدر عبر، رح ضلني عيد وكرر. ركز وافهم الفكرة، ما بركض ورا المصاري، ما بغني مشان الشهرة، عم غني مشان اي شب عم يحلم ببكرة، حتى يحسن يعبر يفكر يقرر يكبر يعمر يطور يغير العيشة اللي بتكفر. حرف ورا حرف بكون كلمة، والكلمة بتكون جملة، والجملة بتكون سطور. لك صرنا 7 شهور خلي الطابق مستور، العيشة صارت مرة. إذا كنت مالك ابن مسؤول يلا اطلع لبرا، إن شاء الله تكون وصلت الفكرة. عم نحاول نسميها غيمة سودا وراح بتمر، بس لإمتى نحنا رح نضل بمحلنا؟ تعودنا نخرس وسكرنا تمنا، ما في ولا حاجز بيمنع صوتي انه ما يطلع. صرخاتي مفهومة مثل الشمس لما بتسطع، اطلق لسانك وعبر خلي صوتك يسيطر. صرخاتك بترج الارض من تحت اقدامك، اوعك تتلفت لورا المستقبل قدامك. كل شي بيهالدنيا بيغلى والانسان عم يرخص، كل يوم هموم الناس عم بتزيد وما عم تنقص. خلي صوتك يحكي الحق، اوعى تيجي تقلي لا، شو هالعيشة اللي بتأسي ما عاد اتحمل نفسي. برفع راسي اسأل عني انا سوري، كرامة خط احمر عندي لا تتخطى حدودي. تعلمت من جدودي ما اسكت عن الباطل، مالي من هالزمن العاطل. الناس عم بتموت والاخبار فاتة ببعضها، اوعك تسمح لاي شخص اجنبي يتدخل فينا. على هالارض نحن ربينا، يا ويلو اللي بيعادينا، وعلى هالارض رح منموت. انت سوري وعلي الصوت ما بيفرق عندي دينك، سني ودرزي ومسيحي او علوي او شو ما كان، ربي وربك واحد مهما اختلفت الاديان. السوري سوري واحد مو من هلا من زمان. والله نحنا رح نرفع علمنا، مسلم مع مسيحي، سوريا علمتنا. بدك تحكي الكلمة بتمك يلا تعال بسرعة وقولها، بتوصلها للناس ومو ضروري تكون الأولى. بالحكمة فيك تعبر عن الفكرة يلي براسك، لا تطلع بالشوارع لأنك عم تأذي ناسك. لك احكي شي فكرة تعمر، خلي الأمان يسيطر. بلدي وبلدك سوريا، نحنا والله منحميها. حلمي وحلمك ايد بإيدك، خليها ومنعليها. عبر عن رأيك باحترام، خليك مع السلام. لك الأمان يلي عنا ما بتشوفه بأي بلد. امشي بالشارع واسأل مين مكان حتى الولد. بدك تحكي احكي وما في حدا بيقدر يصدك، بدك تعبر عبر، أنا معك ومالي ضدك. المهم إنك تحافظ على أمن هيدا الوطن، ونبقى إيد وحدة حتى نتجاوز كل المحن. راسك اليابس ما بيفيدك وتخريبك ما بيفيد، داوج روحك بإيديك حتى يطلع فجر جديد. تويستر. الحرية ما بتعني الفوضى ولا بتعني قتل الناس. Fresh Mike Records.